تخيلوا مدينة مغمرة بأشعة الشمس الدافئة، مدينة تتلألأ تحت أشعة الشمس الذهبية، حيث تضيء كل زاوية وكل شارع بنور طبيعي يبعث الحياة في كل شيء. أسوارها القديمة تهمس بقصص من الماضي، قصص عن أجيال مرت من هنا، عن أحداث تاريخية شكلت هوية هذه المدينة العريقة. يصدح الهواء بأصوات الأدعية، مذكرة بالدين والتقوى، أصوات تتردد في الأفق، تملأ القلوب بالسكينة والطمأنينة. هذه المدينة المنورة، مدينة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، حيث يتداخل التاريخ مع الروحانية، وحيث يجد الزائر نفسه محاطا بجو من القداسة والاحترام. اليوم يسافر الملايين من المسلمين إلى المدينة المنورة، منجذبين بهجتها المقدسة، يأتون من كل حدب وصوب، من مختلف الثقافات والخلفيات، ليشعروا بالارتباط الروحي العميق الذي توفره هذه المدينة. يأتون لتقديم الاحترام للنبي صلى الله عليه وسلم، ولتجربة السلام الذي يعم هذه المدينة المقدسة، حيث يجدون في كل زاوية وكل ركن مكانا للتأمل والعبادة. لكن قصة المدينة المنورة لا تقتصر على المساجد الكبرى والطقوس الدينية، بل هي أيضا قصة حياة يومية، عن أناس يعيشون حياتهم بكل بساطة، يتسوقون في الأسواق المحلية، يتبادلون الأحاديث في الشوارع، ويعيشون تجاربهم اليومية. إنها أيضا قصة مجتمع، عن أناس عاديين يسعون للعيش معا بسلام ووئام، يتعاونون في السراء والضراء، ويشكلون نسيجا اجتماعيا متماسكا. في قلب هذا المجتمع كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم رجل يبجل ليس فقط كنبي، بل كجار وصديق وقائد، رجل عاش بين الناس، شاركهم أفراحهم وأحزانهم، وكان مثالا للرحمة والتعاطف. تقدم لنا حياته في المدينة لمحة عن الجانب الإنساني للإسلام، وهو دين يؤكد على الرحمة والتعاطف والمسؤولية الاجتماعية، دين يدعو إلى مساعدة الآخرين، إلى العطاء دون مقابل، وإلى بناء مجتمع قائم على الحب والاحترام المتبادل. وعندما يحل الليل تتحول المدينة إلى لوحة فنية مضاءة، حيث تضيء الأنوار الشوارع والمباني، وتخلق جوا من السحر والجمال. ترى العائلات تتجول في الشوارع، الأطفال يلعبون بفرح، والناس يجتمعون لتبادل الأحاديث والضحكات، مما يعكس روح المجتمع الحية والنابضة بالحياة. ولا يمكن أن ننسى الأسواق التقليدية، حيث يمكن للزوار تذوق الأطعمة المحلية الشهية والتعرف على التراث الثقافي الغني للمدينة. هنا يمكن رؤية الحرفيين وهم يعملون بمهارة، يصنعون الحرف التقليدية التي تعكس تاريخ المدينة وثقافتها. كما أن المدينة المنورة هي مركز للتعليم والمعرفة، حيث توجد العديد من المؤسسات التعليمية التي تسعى لنشر العلم والمعرفة بين الأجيال الجديدة. وتفخر المدينة أيضا بتقديم خدمات صحية متميزة، حيث يعمل الأطباء والممرضون بجد لضمان صحة وسلامة الجميع. بالإضافة إلى ذلك، هناك جهود مستمرة للحفاظ على البيئة، حيث تجد العديد من المساحات الخضراء والحدائق التي توفر مكانا للاسترخاء والاستمتاع بالطبيعة. وتحتفل المدينة بالعديد من المهرجانات الثقافية التي تعكس تنوعها وغناها الثقافي، حيث يجتمع الناس للاحتفال بالموسيقى والفنون والتقاليد. في النهاية، المدينة المنورة هي مدينة تجمع بين الماضي والحاضر، بين الروحانية والحياة اليومية، بين التاريخ والمستقبل، وهي مكان يعكس الوحدة والتنوع في آن واحد. ومع غروب الشمس تجد المدينة نفسها مغمورة في هدوء وسلام، حيث يختتم اليوم بلمسة من الجمال والسكينة، مما يذكرنا بأن المدينة المنورة هي حقا مدينة من نور. لفهم تأثير النبي صلى الله عليه وسلم على المدينة المنورة، يجب أن نعود بالزمن إلى فترة ما قبل وصوله. كانت المدينة المنورة المعروفة آنذاك باسم يثرب مدينة تعج بالحياة والنشاط، لكنها كانت أيضا مكانا للصراعات المستمرة بين القبائل المختلفة. لقد كان ذلك وقتا للصراع القبلي والاضطراب الاجتماعي، حيث كانت القبائل تتنافس على الموارد والنفوذ.
كانت النزاعات القبلية جزءاً لا يتجزأ من الحياة اليومية، مما جعل من الصعب تحقيق الاستقرار والسلام. بعيداً كل البعد عن السلام والوحدة التي ستميز المدينة المنورة لاحقاً. كانت الحياة في يثرب مليئة بالتحديات والمخاطر، حيث كانت القبائل تعيش في حالة من التوتر الدائم. دعونا نتعمق في السياق التاريخي لنقدر التحول الذي حدث تحت قيادة النبي صلى الله عليه وسلم. عندما وصل النبي إلى المدينة المنورة، لم يكن التحدي فقط في نشر الرسالة الإسلامية، بل كان أيضاً في توحيد القبائل المتناحرة وتحقيق السلام والاستقرار في المدينة. وصول النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة كان نقطة تحول حاسمة في تاريخ المدينة. استقبله أهل المدينة بحفاوة وترحيب، وكانوا يأملون أن يكون هو القائد الذي سيجلب لهم السلام والوحدة. تحت قيادته الحكيمة، بدأت المدينة المنورة تشهد تحولاً جذرياً. تم وضع ميثاق المدينة الذي كان بمثابة دستور ينظم العلاقات بين القبائل المختلفة ويضمن حقوق الجميع. ميثاق المدينة كان خطوة هامة نحو بناء مجتمع متماسك ومترابط، حيث تم التأكيد على العدالة والمساواة بين جميع سكان المدينة بغض النظر عن انتماءاتهم القبلية أو الدينية. بفضل هذا الميثاق، بدأت المدينة المنورة تشهد فترة من السلام والاستقرار لم تعرفها من قبل. أصبحت المدينة نموذجاً للتعايش السلمي والتعاون بين مختلف الفئات. هذا التحول لم يكن مجرد تغيير في النظام السياسي، بل كان أيضاً تغييراً في النسيج الاجتماعي للمدينة. أصبحت المدينة المنورة مركزاً للنشاط الثقافي والديني، وجذبت الناس من مختلف أنحاء الجزيرة العربية. بفضل القيادة الحكيمة للنبي صلى الله عليه وسلم، تحولت المدينة المنورة من مدينة تعاني من الصراعات والاضطرابات إلى مدينة تعيش في سلام ووحدة. هذا التحول التاريخي هو ما جعل المدينة المنورة تحتل مكانة خاصة في قلوب المسلمين حول العالم. حسن الجوار في الإسلام أساس للمجتمع المتراحم. ديننا الإسلامي يدعونا دائما للمحبة والتراحم، ويحثنا على فعل الخير مع كل الناس، وبالأخص جيراننا. زي ما لنا حقوق عند جارنا، كمان عليه حقوق. تخيلوا جمال العيش في سلام ومحبة. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: وكيل ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت إنه سيورثه. الحديث ده بيبين لنا قيمة الجار الكبيرة في الإسلام. علشان كده لازم نحسن لجيراننا، سواء كانوا مسلمين أو غير مسلمين. حسن الجوار مش مجرد كلام بنقوله، لازم يتحول لأفعال وتصرفات حقيقية. نساعد جيراننا ونكون جنبهم وقت الشدة، ونحافظ على أسرارهم ونصون سمعتهم، لأن بالتراحم والتعاون هنقدر نبني مجتمع قوي ومتماسك، مجتمع يسوده الحب والاحترام والخير والسلام. جار النبي اليهودي مثال حي للتسامح والاحترام. النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان مثال رائع في حسن تعامله مع جيرانه، حتى لو كانوا من غير ديننا. كان له جار يهودي، وكان النبي يعامله بكل احترام ولطف. كان النبي دايما يسلم عليه، وكان بيبعث له هداية أحيانا، وكان النبي دايما يساعده لو احتاج أي حاجة. في يوم من الأيام جار النبي اليهودي مرض شديد، فراح النبي يزوره ويسأل عنه، ودعا الله له بالشفاء. تأثر الجار اليهودي بتصرف النبي النبيل، وقال: والله إن هذا إلا لخلق الأنبياء. أثر أخلاق النبي على المجتمع المدني في المدينة. أخلاق النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان لها تأثير كبير على أهل المدينة المنورة. انتشرت بينهم المحبة والتسامح والتعاون. كان المسلمون يعيشون جنبا إلى جنب مع اليهود وغيرهم من أصحاب الديانات الأخرى في سلام ومحبة، وكانوا بيتعاونوا مع بعض في بناء مجتمعهم، وكانوا يدافعوا عن بعض ضد أي خطر. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يشجع على التعاون بين كل الناس، ويحث على التكافل الاجتماعي. فقد كان يقول:
مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. دروس من حياة النبي: التعايش والمحبة. نتعلم من حياة النبي محمد صلى الله عليه وسلم دروس قيمة في التعايش والمحبة. كان النبي مثال رائع للإنسان المتسامح، اللي بيحترم ويقدر الناس مهما كان دينهم أو شكلهم أو لونهم. لازم نتعلم من النبي كيف نعيش مع بعض في سلام ومحبة، ونبعد عن التعصب والكراهية، وننبذ العنف والتطرف. العالم اليوم محتاج ينشر قيم المحبة والسلام، علشان كده لازم نتعاون مع بعض علشان نبني مستقبل أفضل لأولادنا وأحفادنا. تطبيق قيم النبي في حياتنا اليومية. ممكن نطبق قيم النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حياتنا اليومية من خلال أشياء كتير. لازم نحسن معاملة جيراننا، ونساعد اللي محتاج المساعدة، وندافع عن المظلومين، ونربي أولادنا على حب الخير والتعاون مع الآخرين، ونعلمهم إن الاختلاف مش معناه العداء، وإن التنوع ده سنة من سنن الله في خلقه. لأن لما نلتزم بتعاليم ديننا ونقتدي بأخلاق نبينا، هنقدر نبني مجتمع يسوده السلام والمحبة. النبي محمد نموذج يحتذى به في التعامل مع الآخر. النبي محمد صلى الله عليه وسلم هو القدوة في التعامل مع الآخرين. كان رحيم بكل الناس، وكان يدعو إلى التسامح والتعايش السلمي. والنبي صلى الله عليه وسلم ما كانش بيدعو لهذه القيم بالكلام بس، لا ده كان بيعيشها في حياته كلها. كان يعامل كل الناس بلطف واحترام، وكان يسعى دائما ينشر الخير والعدل بينهم. ولو بصينا لحال العالم اليوم، هنلاقي أننا محتاجين نطبق تعاليم النبي محمد صلى الله عليه وسلم. العالم مليان حروب وصراعات وكراهية وعنصرية. مستقبل أكثر إشراقاً، التعايش السلمي طريقنا. لازم نعرف إن التعايش السلمي هو الطريق الوحيد علشان نبني مستقبل أفضل لأولادنا. لازم ننبذ العنف والتطرف، ونربي أجيال جديدة تؤمن بقيم التسامح والمحبة. يلا نشتغل مع بعض علشان نبني عالم يسوده السلام والوئام. عالم يحترم فيه الإنسان أخوه الإنسان، مهما كان دينه أو جنسه أو لونه. لأن بالتعاون والتراحم هنقدر نبني مستقبل جميل لنا ولأجيالنا القادمة.